حكيم زياش يتعرض لهجوم كبير داخل الوداد وشنوق عليه. وجد حكيم زياش نفسه في مرمى نيران جماهير الوداد التي لم تتقبل سلوكه في لقاء الكوكب المراكشي، فقد أبدى النجم المغربي تنمرا واضحا من دخوله كبديل في الدقائق الأخيرة من عمر المواجهة. هذا التصرف أثار حفيظة الأنصار، خاصة وأن اللاعب عاد للتو من إصابة غيبته عن الميادين، كما أن زياش لم يشارك سوى في حصتين تدريبيتين قبل اللقاء، مما جعل اعتراضه غير مبررا فنيا. واعتبرت فئة واسعة من الجمهور أن مصلحة الفريق فوق أي اعتبار شخصي أو نجومية فردية. وإلى جانب السلوك، تعالت الأصوات المنتقدة للمردود التقني الضعيف الذي يقدمه المايسترو مؤخرا. فالآمال التي عقدت على زياش عند توقيعه للوداد كانت كبيرة جدا، لكن الواقع جاء مغايرا. ورغم البداية الواعدة للاعب في مبارياته الأولى، إلا أن مستواه شهد تراجعا حادا ومفاجئا. وباتت الجماهير الودادية تعبر عن خيبة آمالها، معتبرة أن زياش لم يقدم الإضافة المرجوة منه، بل أن البعض ذهب أبعد من ذلك، محملين إياه جزءا من مسؤولية الإخفاق القاري للفريق.